السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ معاكم تغريد من قناة أكلة ملوكي. النهاردة بأمر الله يا حبايبي عندنا عزومة حلوة كده. معانا ايه بأمر الله؟ معانا فرختين ومعانا فرخة أمهات. هنبدأ نسمي بالله ونصلي على الرسول ونشوف هنعمل مع بعض ايه. طبعا احنا حاطينهم في محلول نقع زي ما احنا عارفين ومتفقين. عبارة عن مية وملح وسكر وشرايح ليمون. عندك شرايح برتقال حطي، عندك توابل عطرية صحيحة حطيها. معانا التتبيلة هنبدأ بيها. معانا طماطم، معانا فلفل، معانا بصل. والتوابل عبارة عن ملح وفلفل أسمر، معلقة قرفة، بهارات فراخ، مكعبين ماجي، وفلفل الأسمر طبعا أساسي. معانا زبادي ومعانا عسل ومعانا خل ومعانا ليمون. هنبدأ نجيب الكبة بتاعتنا ونبدأ ايه نقطع البصل ونحطه في قلب الكبة. هنضرب الايه الخضار بتاعنا ده اللي هو بصل وطماطم وتوم وفلفل، هنضربه في قلب الكبة. ونبدأ بنجيب بقى بقية التتبيلة وندمج بقى كل ده مع بعضه. هيديك نتيجة حلوة أوي أوي في الآخر. هضرب بقى الكمية كلها بتاعة الخضار ده ونبدأ بقى نشوف هنحط ايه على بعض. زي ما اتفقنا طماطم وبصل وتوم وفلفل، يعني هي كلها أساسية، ما ينفعش تستغني عن حاجة منهم. حابة تضيفي التوم ضيفيه، هو بيدي ريحة حلوة أوي وطعم حلو أوي. ضربنا بقى الكمية كلها وحطيت التوابل. توابل فراخ، ماجي، 7 بهارات، فلفل أسمر، معلقة قرفة. عندك جنزبيل حطي برضو بيبقى حلو أوي. هنقلب بقى كل الكلام الجميل ده كله مع بعضه. الريحة بقى بصوا تحفة. حطيت الخل، حطيت الليمون. ليمون بيبقى حلو قوي مع الفراخ. معايا برضو زبادي. زبادي برضو بيعلي التست معايا، وكأنك عاملاها بزبدة. بتبقى حلوة قوي وبيطر الأنسجة بتاعة الفراخ. والخل شرح والليمون شرح. وهنحط زيت. معايا هنا عسل برضو أبيض هنضيفه. مفيش عسل حطي سكر، مفيش مشاكل. وقلبي بقى كل الكلام الجميل ده كله مع بعضه. زي ما احنا متفقين احنا كده غسلين الفراخ حلوة قوي قوي قوي، ونقعنا في محلول النقع وهنرجع نغسلها تاني. أهم حاجة في الفراخ في البداية النظافة. معايا هنا روزماري انا زرعها عندي في البلكونه فريش. لو عندك مجفف مفيش مشاكل، حطيه برضو ضيفيه. بيعلي التست معايا وبيخلي الريحه والطعم حلو قوي. هجيب بقى الفرختين الاول اشتغل فيهم الاول. معايا هنا بصوا بصلايه همرطها، ومعايا بهارات فراخ وشويه ملح وفلفل اسمر وحته زبده. امرطي الكلام ده كله بايديكي جامد، وامسكي بقى ايه الفرخه كلها اعملي لها مساج بالكلام ده كله بره وجوه وبين الجلد واللحم. بصوا اللي هي لوحدها التتبيله دي لوحدها والله تحفه. باحب أعملها مع أي طيور حتى لو هاسلقها، باحب أعمل فيها الحركة دي. لو تفتكروا زمان أهالينا زمان كانوا بيعملوها، آخر أكلهم ما يعلاش عليه. بُصّي ادعكيها كلها برّه وجوّه وكلّه. هاوريكِ بقى طريقة تقطيعها حلوة أوي النهارده. أنا دايمًا كنت أقطّعها من الضهر، لأ المرّة دي هاقطّعها من الصدر. بُصّي واكسري العضمة دي واتنيها كده. برضه التانية هاعمل فيها نفس الحكاية. أنا عايزة التتبيلة تخش في كل الأنسجة بتاعتها. هابدأ بقى أتنيها كده، وهاجيب بقى السكينة وأقطع الصدر أفتحه 2. كل صدر هاعمل فيه نفس الحركة. التتبيلة هتخش جواه بقى هتبقى عسل. تمام. برضو نفس اللي عملته هنا هعمله. وغرازي بقى بقية اللحم كله بالسكينة كده بحيث التتبيلة تخش جواه تبقى كلها متطعمة. عايزة تركنيها شوية بالتتبيلة اللي هي البصلة والفلفل الأسمر والحاجة دي مفيش مشاكل. قبل ما تتبليها التتبيلة التانية. معايا هنا كيس الحراري اللي أنا استخدمتها المقاس الكبير. يا جماعة لو انت هتشتغلي حجم كبير بط أو وز أو فراخ أمهات هاتي المقاس الكبير، هي منها مقاسات. هنا التتبيلة ما شاء الله تبارك الرحمن ريحتها بص فل. هبدأ بقى أتبل الفرخة وأجيب الكيس بتاعي. قبل ما أحط فيه الفرخة في حركة بقى بعملها، بحط معلقة دقيق في قلب الكيس. عفارة دقيق كامل كده بمعلقة الدقيق دي. ليه بقى؟ هتديكي تحميرة حلوة ولون حلو للفراخ، وفي نفس الوقت ما تخليش الجلد يلزق في قلب الكيس، لأن ساعات في أنواع من الكيس بتلزق في قلب الجلد. فاحنا عشان نتفادى ده بنعمل الحركة بتاعت الدقيق دي. وجيبي برضو الفرخة بصي امليها كلها بقى بالتتبيلة بره وجوه، وشها وظهرها وكله. لو فاضت منك من التتبيلة دي شوية عينيها في الفريزر برضو المرة تانية، مش هتخسر يا حبيبتي. واتني الجنيحة كده لجوه كده عشان الشكل الجمالي. وابدأي بقى جيبي كيس وحطي الفرخة في قلبيها. خلصنا أول فرخة خلاص.
والله هي ما خدت معايا حاجة العزومة دي، والله ما خدت معايا وقت. طالما انت منظمة نفسك ومقسمة شغلك وعارفة انت بتعملي ايه، وابدأي قبلها بيوم. يعني تتبيلات الفراخ والحاجات دي ابدأيها قبلها بيوم، وحطيها عندك في التلاجة يا حبيبتي، او قبلها بكام يوم وحطي في الفريزر، ما يجراش حاجة، بالعكس. كل ما الفراخ بتقعد في التتبيلة كل ما بتديك التيست اعلى. تبلنا الفرختين وحطيناهم في الاكياس الحرارية، تمام كده. نبدأ بقى نشتغل في الفرخة الكبيرة. بجيب الكيس واحط بقى الفرخة في قلبي. طبعا الفرن بتاعنا بيبقى شغال قبليها، شغال على 170. هنحط كوباية مية معانا، هنحط ايه كوباية مية صغيرة في قلبي، وتبدأي تخرمي الكيس بتاعك بعد ما ربطتيه حلو، وتدخليها بقى الفرن. لو فراخ صغيرة ما تحطيش، استغني عن كوباية المية دي. نبدأ بقى نجيب الفرخة الكبيرة الأمهات نشتغل فيها. هنبدأ برضو التتبيلة اللي هي على جنب دي، اللي هي ملح وفلفل أسمر، توابل فراخ، حتة الزبدة. نبدأ برضو ايه، اعملي لها مساج كلها كامل وتحت الجلد وكله. دي بقى بصي بتطعمها لوحدها تحفة. هبدأ بقى غرز اللحم بتاعها برضو، ما شاء الله تبارك الرحمن. يعني كان وزنها كبير، عشان ايه اللحم يتغلغل، كل التتبيلة تخش جواه كلها، تبقى متطعمة معايا، ما تبقاش حتة وحتة. وحطي برضو في قلب الكيس، حابة تسلقيها وبعد كده تحمريها مفيش مشاكل، بس هتاخد وقت معاكي كبير قوي. عشان تضمني ان هي تستوي وما تاخدش وقت معاكي، اغلي المية وحطيها، وبعد ما تغليها وطي بقى زي الدخان وسيبيها بقى براحتها تستوي معاكي حلو، لان لحمها بيبقى جامد. ونغرز برضو الورك برضو نفس الطريقة، عشان نضمن ان التتبيلة تخش جواها كلها، لان ما شاء الله تبارك الرحمن بيبقى اللحم كبير، فلازم ايه تتبل صح عشان تاخدي نتيجة صح. وهي الفراخ زي ما قلت لكم طالما نضافة من البداية بتبقى زي العسل. بدخل برضو التتبيلة التانية اللي انا عاملاها السايلة فيها كلها، بس دي بقى احط معاها خضار بقى. بصوا الخضار ده تحفة تحفة تحفة. لو عندك كوسة كمان كنت حطيها، كان عندي بطاطس قوارمة وبصل قوارمة، وكان عندي جزر. هحشي شوية خضار جواها، بصوا هتسيبوا اللحم وتاكلوا الخضار ده، بيبقى حلو قوي. بتشرب بقى منها وبيبقى مستوي، بيبقى جميل. ونجيب برضو الكيس الحراري ونحط الايه الفرخة جواه، وابدأ بقى ايه اضيف بقية التتبيلة بالخضار معاه. كده خلاص خلصنا الثلاث فرخات في ثانية، ما خدوش معانا حاجة. كنت انا عملت بقى البشاميل وعملت الجلاش، وعملت رز برضو معايا اللي بالخلطة. خدت بقى الكبد والقوانص برضو شوحتهم وحطيتهم حواليه. كل ده الكلام ده انا عاملاه معاكم قبل كده، ما حبيتش اطول عليكم الفيديو. انا جبت بس التتبيلة بتاعت الفراخ، قلت اوريك الفكرة واوريك التقطيعة بتاعت الفراخ اللي هي الايه التانية. هنا ما شاء الله تبارك الرحمن في قلب الفرن. هنا صينية البشاميل اللي معايا خلصت اهي، خلصت الفراخ وبدأت اشتغل في البشاميل والجلاش. دي كده تاني يوم، طالما بدأت التسوية تاني يوم. بصوا ما شاء الله تبارك الرحمن في قلب الفرن اهي. ما خدتش وقت، والله ما خدت وقت، انما اللي هي الامهات دي خدت وقت كبير. هنا كنت سويت البشاميل اهو، والفراخ كانت استوت معايا الحمد لله. كانت عزومة بسيطة كده على القد، ما فيهاش تفاصيل كتير. هنا بوريكم الفراخ، بصوا ما شاء الله تبارك الرحمن، طالعة متحمرة بلحة زي الفل. تمام كده، وخلصنا بقى البشاميل اللي معانا اهو، ما شاء الله طرية وجميلة. وبرده كلاش كمان. وهنا الفرخة التانية الأمهات بقى الكبيرة دي اللي خدت وقت بقى شوية، حطيتها على وشها الأول، ما رضيتش أحطها على ظهرها عشان الوش ما يتحمرش وتكون لسه. دي الفرخة اللي هي التانية. بصي بقى هوريكي بقى، بصي كانت طالعة عاملة ازاي تحفة. بجيب بقى الفرشة، بفتح الكيس، هطلعها دلوقتي واوريكم. بجيب الفرشة، لو عندك كاتشب ومعلقة زيت، وتحطي له شوية فلفل أسمر ودهني الوش بتاعها. هي والله ما كانت محتاجة حاجة، أنا خدت من الصوص اللي نازل منها تحت ده، وبقيت أدهن بالفرشة وشها. ما شاء الله تبارك الرحمن، كان لونها تحفة. يا دوبك اديتها لون بس تحت الشواية وخلاص وطلعتها. بصوا ما شاء الله تبارك الرحمن عاملة ازاي، واللحم بصوا زبدة، كانت طرية وجميلة وريحة وطعم بجد كانت تحفة. بصوا باخد من الصوص وبدهن، اخد من الصوص وادهن الوش بتاعها، كان حلو قوي قوي. ممكن بقى تاخدي من الصوص ده وتسقي منه البشاميل وتسقي منه الجلاش.
يعني الصوص اللي نزل من الفراخ ده ممكن تاخديه وتزودي عليه وتشتغلي منه، تزودي مع البشاميل مع اللبن. بيبقى طبعا كل التوابل والحاجة كلها في دي الفرخة التانية. هنا البشاميل اهي ما شاء الله تبارك الرحمن. وهنا الرز كمان كنت عملته، والله ما خدت معايا حاجة، عزومة كانت خفيفة وجميلة. كده خلصت معانا على خير الحمد لله. بوريكم هنا بقى الصواني ما شاء الله تبارك الرحمن. بصوا الجلاش انا قطعته بطريقة جديدة، هبقى اعمله معاكم برضو بطريقة مفصلة لوحديه، مع ان انا عملته معاكم كتير. بصوا كان حلو قوي. الصينية التانية العادية بالطريقة بتاعتنا العادية. وهنا البشاميل اللي كانت تحفة وروعة الروعة. هنا الفراخ اللهم بارك كانت بصوا تحفة، زي اللي كأنك شويها بره عند بتاع الكباب، والله والله كأنك جايباها من بره. كانت تحفة. كانت لسه بقى اللي هي الأمهات دي فاضلة لسه في الفرن، هطلعها برضو دلوقتي وأوريكم بقى الفينش النهائي بتاع الصواني. ما شاء الله تبارك الرحمن. كانت بصوا هنا ما شاء الله اللهم بارك. هنا الفرخة اهي بصوا، يعني انتوا هي بتتحدث عن نفسها. اللحم واقع من على الجلد بتاعها من كتر ما هي ما شاء الله مستوية، كانت زبدة. والجلاش هنا معانا، ومعانا البشاميل والفراخ التانية حطيت تحتها الرز البسمتي. وعلى خير يا رب.